الكلام عندي، انما انا هبعت لحمزه الكرنيه يا استاذ عمرو في بيته، والله العظيم لو عبد الحليم حافظ ما عملها له، وراح بيت ابويا ما عملها له. يا استاذ اسامه تعالى من فضلك كلم الاستاذ عمرو الليثي، ده زميله. مش انت المفروض جاي تاخد الكارنيه سعادتك؟ تمام. جاي تاخد الكارنيه؟ اهو يا استاذ عمرو، على اساس ان هو جاي لعزبه، مش عزبه. اداريا ابن استاذنا، ابن الاستاذ ممدوح، انت عارف انا محروق قد ايه، وعارف احنا لينا حق قد ايه كده دلوقتي، ومش ده اللي يعمل فينا كده. معلش، مش الحجم ده يا استاذ عمرو، مش الحجم ده، مش الحجم ده. يا جماعه لما نكون قاعدين احنا قاعدين اخوات يا اخوانا، انا قلت كل حاجه بتاعت اصحاب، انا قاعد مع اخواتي دلوقتي بفضفض معاكم. ما ينفعش اتصور وانا بفضفض لما بنكون في حاجه قله ادب. اللعب، لو على اللعب بقى واللعب الوحش، انا هلعب وحش ان شاء الله. ما جه انا اقول مش عايز يجي ومش عايز بتاع. كبر يا عم دماغك، الموضوع سهل، انا اللي هشيله، مش انا اللي كنت شايله، كنت شايل القرار مش بتاعي، انا اللي هشيل الليله، مش هشتغلها تاني. انا قد الكلمه دي.